الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. هذا مسجد بني أمية، هذا المسجد الأموي، هذا مسجد حلب، هذا مسجد أهل السنة، هذا مسجد أهل السنة في بلاد الشام. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. تكبير! الله أكبر! الله أكبر! خرج علينا المجوس من هذا المكان وأتباع إيران الرافضية المجوسية، خرجوا المحتلين، خرجوا علينا ويقومون هنا بالتصوير ويقولون شعارات طائفية. إن هذا المسجد هو مسجد لأهل السنة، لمسجد أهل الإسلام، لأهل الإسلام. ذلك فضل الله، قد حرر بفضل الله عز وجل، ذلك فضل الله. قل فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل بفضل الله وبرحمته بذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الله